You say you wanna be a star, but the city is so dense and loaded. You need to cover up your scars. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب في الأكسنت 2006. هركب مكان الكاسيت هنا كاسيت بايونير، يا بايونير يا كينوود. تمام. والاربع سماعات دول اهو، 2 كينوود 700 و2 دبل بيز كينوود برضو اللي هي 400 دبل بيز القديمة. فتحنا اهو في الصاج للأربعة، وهنعمل ستاند وهركب الجيم 700 ده عليهم. بس طبعا هنحط الجيم هذا الأربعة هم، وهنعمل الستاند ده نقطة ونرجع تاني. قطعنا خشبة اهو على المكان. نبتدي نقطع البيضاوي نعلم من تحت عشان نحط العلام، بعد كده نقطع نعمل الأربعة نعلم ونرجع تاني من تحت في الستاند. بعد كده نحط البيضاوي ده، نحط البيضاوي جوه العلام كده اهو، كده اهو جوه العلام، ونظبطهم في الابعاد. بعد كده نعلم تاني بالقلم اهو كده الأربعة، نعلم نحط البيضاوي جوه العلام اهو، نعلم ونقطع ونرجع تاني. وادي بعد ما قطعناه اهو الستاند، فتحات 4 فتحات اهو. نبتدي نحط المغزى الكلة، وبعد كده نحط الموكيت الأربعة. الأربع سماعات بعد ما ركبوا في الستاند اهو، شكل انسياب اهو، حركات. نركبه هنا اهو، نركب ونرجع تاني. ده الارسيل اللي هنركبه اهو. الكابل ده اقوى كابل في السوق عامه، الادريان ده اهو، كابل ادريان. وادي العلبه اهي. الكابل ده قوي محترم يا جماعه، في حدود 150، بس كابل تنساه تركبه تنساه. نكمل بقى شغل ونرجع تاني. ودي الكهرباء اهي، حجازي 2 مللي، لو جيمين يبقى 4 مللي او 3 مللي، لو جيمين جيم واحد يبقى 2 مللي. تمام. حجازي انضف سلك في الكهرباء بتاعت الجيم. نركب ونرجع تاني. وده الستاند بعد ما خلص. الستاند اهو بالوصلة كله متقفزن، الكابل كده نازل محترم كده لغاية الآخر اهو. ونركب في العربية ونرجع تاني. وبعد ما ركبنا الكاسيت الكينوود وشغلنا اليوكس عليه مع الأربع سماعات اللي ورا، اتنين دبل بيز واتنين كينوود 700، 2 دبل بيز و2 كينوود 700 اهو. وده الستاند بعد ما خلص وراكب. طبعا اديكم سامعين الصوت رازع، طبعا انتوا اديكم سامعين الصوت رازع ازاي.
الاربع سماعات عاملين ايه؟ دمار. الاربع سماعات دمار على الجيم. ومعانا صاحب العربيه عبد الله حماده. يا عبد الله، ايه رايك في صوت السماعات؟ الله اكبر، حاجه ما شاء الله يعني عليها، حاجه ما شاء الله عليها. الله اكبر. والكاسيت؟ الله اكبر، شغل عالي جدا. والسماعات الكينوود الدبل بيز وال700 100 100 شغل زي الفل يا محمد. الصوت تمام ها؟ كله تمام يا باشا. مبروك عليك. كان معكم حماده دي جي.